الخوت، السلام عليكم، تحياتي لكم، تحياتي لجميع المتتبعين الاوفياء. كيف ما كتشوفوا معنا الخوت، اليوم افتتاح ديال كاس العالم للاندية مدينة طنجه. كيف ما كتشوفوا الملعب ديال بني بطوطة ديال طنجه، وان شاء الله نقدروا نصوروا لكم الفيديو من الداخل كيفاش غيكون التنظيم الى كتابت ان شاء الله. تحياتي لكم الخوت، كيف ما كتشوفوا معنا الافتتاح والاجواء كيفاش دايرة.